السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. حنا هنا في l'orangerie رايحين نديرو طلع. كاين واحد معانا عنده ياسر، هو يطلب في برمة الغاز. راح نجربو نعديو على برمة الغاز vite fait، نعديو ونصورو منها حتى طريق، خاطر كاين فيها ياسر plusieurs طرق. هي نجربو نصورو واش كتب ربي. طيب صحتكم انت. voilà من هنا تبدا. برمة الغاز بدات الشعبية، تسمى quartier populaire. برمة الغاز quartier تاع ابراهيم بي، الشيخ ابراهيم بي ربي يشفيه ان شاء الله. سمعت بيه خطرة اخرى كان مريض. يا حمدي يا voilà. رجعنا خرجنا من برمة الغاز، رجعنا l'orangerie من الجولة تاعنا. السلام عليكم l'équipe، جولة جديدة في مدينة عنابة. احنا هنا في les villas تاع واد فرشة. voilà كاين شكون يطلبها البلاصة هادية، حاب يشوف دارو شكون هي مرا normalement. voilà يا اختي في الغربة، ناس الغربة. كي توالي نعديو على واحد بعثنا في commentaire ولا حاجه ولا نصورو داخل من جهنم. هنا مازلنا toujours في les villas تاع واد فرشه، نكملوها بربي ان شاء الله، نعديو على l'AADL بعد تاع واد فرشه ونخرجوا على سبيطار تاع بوملون. طحنا في piscine خفيفة، صبت شنو بصح الماء كاين. نسيت باش نقول الوقت في الاول تاع الفيديو، دركا حنا على 12:30، كاين جماعة وصاوني قالوا لي تقولوا لنا الوقت. هنا السبيطار تاع بلون. L'équipe حنا هنا وين Sainte-Thérèse وين l'école بن بولعيد Saint-Cloud وين جواه les villas تاع مبارك. هنا وين بولفار. كنعاودو نرجعو نعديو على تاع TLS Contact. الدنيا راهي مغارب، الساعة راهي 4:40. Consulat تاع تونس على gauche، غاسيو على droite، طلع عليك. نعديو على حي الورود. شكون يحب نخرج على rond-point تاع المحافل. نحافر ال bâtiment داباها. نهبطو على الزعفرانية. زعفرانية toujours، هنا وين l'école تاع médecine. CHU تاعنا تاع nouvel سبيطار. ملايين normalement Cité Panorama، الله اعلم اسمها كيما تما تبع les visas. نشوفوا la vue من فوق، نعطيكم la vue، الله يبارك متعة. جيت قبل déjà هنا، درنا live هنا، هبطنا به direct، حوسنا شوية. وهادوك en face bâtiments les tours طوال، هادوك تاع la DIR تاع المقام، مقام الشهيد. منا كنت نكمل كون جيت كاينه خرجه تخرج على مقام الشهيد. نشوفوا بلاصة نصور لكم à peu près la vue برك. هنا نفضوا الفيديو تاعنا ب la vue. L'équipe merci beaucoup، غدوه ان شاء الله. السلام عليكم.